ساعدت عمي، عمي ساعدتني والله. لحظة لحظة. بارك الله فيك من فراش. الو يا ابو حمد، يا اخوي اسمعني، انا قايل لك من البداية ان المسرح عمل والتزام. لحظة يا ابو حمد، لحظة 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 يا ابو حمد. مسعود بعدين خلاص، بس اطلع برا. الو يا ابو حمد اسمعني يا اخوي، يا اخي هذا مو شغلي، هذا شغلك انت. ان شاء الله تسال جن الازرق، المهم منصور يطلع عمنا الليل ما يتوقف، فاهم ولا لا؟ لا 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 لا، شو قايل؟ شغلي لا شغلك، تطلعني منصور يعني تطلعني، زين؟ يلا مع السلامة. زين ابليس عمي وانت لعبت واجد هني؟ عمي العرض الليل وانا قاعد اوقف المخزن عشان الاكسسوارات تدخل وتطلع. العرض الليل ليش ما عندنا ماشي فني اضاءه ولا ديكور حرام؟ لا يا عمي، فني تنظيم تجميع اكسسوارات راسي. مسعود يوز عني ترى العفاريت راكبين على راسي ليه؟ لا تاذيني. ليه يا عمي كان يعني نزلهم ولا كان عايبينك بدون شهر؟ عمي عمي والله يا عمي لك عندي شور بيوفر عليك حرق الاعصاب وبيريح اعصابك على الاخر. عندك كلام شر لا تعورني يا راسي، ترى اللي فيني كافي. شر شر من كلامك يا عمي ابو حمد عرفت ان منصور غايب، يعني ما تعرف امك يعني، صح؟ صح. ومنصور لهالساعة مختفي، صح؟ هذا هو صح. ومنصور طبعا بطل المسرحية والكل بالكل، صح؟ شوف هذا كده انا عارفه، انا بعرف شيء واحد بس. شوف راسك انت هني شو هذا؟ ان شاء الله عمي بصراحة ان الوقت يعني. وصيت على عليكم السلام ورحمة الله. اثنين يسوني، واحد من احد واحد من ضرب، هذا يقول نحوان، هذا يقول حجاب، هذا يقول هذا شو ما شيء قسم نحوان، ليش من مدار؟ ليه مصرفين التعامل؟ من مدار؟ هذا الله يسامحك يا اخي يا اخوي. اقول بخصوص المدرسة والمدرس، انا واحد فلاح قانوني وكل شيء اوكي وما في شيء. يعني لهالسيره لهالسيره الموضوع. اقول هذا الفندي البركة حاله هذا التنظير علي هاي راح يجيب فلانه وفلانه وفلانه، والله انا احسن منكم. انا كل يوم يجي الدروس المدرسة، المدرسة يقول من الشركة، وانا اخذ الدروس وراجع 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 سبحان الله، وما بعتمد على جهاز مالكم. ان شاء الله ان شاء الله يا ابو سلمى، اشوفك اخوك يا حسين المدرس. اشوفك كشف الحضور والغياب قدام اسمك حضر. وانت ما حضرت ولا شيء. بعدين موقف. يعني صاحبك على فكرة. زين شو اخباركم معاه؟ انا والله بخير الله يسلمك. تمام. خلاص. فتحي. انا ذاكرك عشان هني عندنا مراجعه المجموعة كلهم. ما على شيء. لا عمي لا لا تروح، لا لا تطلع، لا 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 اطلع. مدخل عمي عمي نشيد النور في شفتي تعيش تعيش مدرستي، أحب معلم الغالي، أحبك يا معلمتي. عصفوري كان صغير ربيت على ايدي، طار طار عصفوري مع السلامة عصفوري. 5 + 5 يساوي 10، 15 تقسيم 3 يساوي 5، 2 ضرب 2 يساوي 4. 4 ناقص 1 يساوي 3. اقول الحساب مب زين. لا، الحساب شيء حلو يوم يعلمونك اياه وانت تغيرونه عشان تستوي كبير وتفهم وايد. العلم ما ينفع شيء. لا، العلم والمعرفة شيء جميل في حياة الإنسان. عمي خرابو. أنا مو اسمي عمي خرابو. أنا اسمي عبد الله إبراهيم سالم. حلو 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 حلو. روضة الشهاب. الله الله اكبر. ليش الروضة حلوة؟ أول ما يعلمونا نرسم، يعلمونا الحروف، أول ما نكتب الحروف، أول نكتب وبعدين نخلص عشان نسجل بعد. تعالوا يا تعالوا يا عشان نصير نلعب في الشوارع ونكسر الليتات. لا حرام الليتات، حرام. الدولة حطت لنا الليتات علشان نشوف فيها الطريق، لازم نحافظ على الممتلكات العامة، حرام. ونخلي فيها ندمر ونخلي في الشوارع. لا ما ندمر، حرام. نحن لازم ندعو للمحبة والسلام والوئام، حرام نحن ندعو للحروب والمشاكل، لا حرام. لا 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 لا، أنا ما أصدق، أنا لازم أستشير الأطفال قبل. يا أطفال، هذا شرير ولا لا؟ لا. شرير ولا لا؟ حرام حرام عليك يا يوسف. لا لا هذا أنا حرام عليك يا يوسف. طب استنى، حرام عليك يا خلاص. انه غالب بن سيف وصيب سليمان يقوم لايدين على السيفه. البحار يقولون انه غالب بن سيف وسعيد سليمان لايدين على السيفه، لايدين. لحظة لحظة، انت بنات مينون. سعيد بن سليمان صار في محمد، كيف لايدين على البحارة؟ يقولون البحارة. تعال تعال ابو هلال، اكيد هذول مسوين شغله وعقوهم فروهم في البحر. يمكن. عقوهم. سير سير تاكلني، سير. هلال، هذول سايرين البحرين، شو ما يحصلونهم هني؟ حلالنا داخل حلالنا، هذا مو كلام. شوف شوف منو؟ درويش. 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 درويش يا ابوي، صار بالله يمين، هدي اعصابك. شو بناتي؟ كل شيء ضاع، كل شيء ضاع يا درويش. محامي ضاع وميزاتي ضاع. منو خد حلالك؟ ليكون القريش؟ لا. البحر درويش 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 حلالي داخل درويش. يقول لك حبة ريح، ريح قوية ينقالها طاف، ما خلت ولا محمل في البحر، خذتهم كلهم وحركتهم حركتهم حركتهم. هدي مساك، هدي هدي. حركتهم يا حمدون، شو حركتهم كلهم. ما حتى منهم يا درويش؟ بلال بلال، انا كان قماشي كله هنا. معلش هدي مساك. بلال لا. هدي بلال يا طويل العمر. انا اعطيت سعيد بن سليمان، اعطيت انا مسوي مع الباب. درويش. قولي مساك. قولي جد درويش الكلب، قولي غلط درويش. لا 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 درويش حرامي. لا لا شيخ لا لا شيخ الروايش صار قائد المحمية وقال له اسمع، مثل ما طافكم غرد محاملي لازم طافكم هذا ينضرب قدام الله وخلقه. انا ما اسكت، قلت ايه انا لساني القريب ينطق ويدينا اللي تضرب. ايه شيخ الدراويش ما بيسكت، شيخ الدراويش ما بيسكت، لان هذا تاريخ، تاريخ بطولاتي بالانجليزي، تاريخ لازم يتعلمونه، يتعلمونه. قلت له يلا يلا، انا غمضته. الله عاد بس شام جميل، وهالخشم هذا بيروح كني يريور مستوي. قاتي قاتي يلا ها بشر بطابة، ها بشر ان شاء الله مرة. بشر اني انا اشرب مثلك، ابغى اصير شاب جميل وحلو. ها حلو. شو تقول يا الغبي؟ الحين بتتحول لحيوانات، ايش قاعد تشرب غرشه؟ انا الحين خلاص، انا الحين غمضت عيوني عشان اتريا النتيجة. انا ابغى شاب حلو. يا الغبي بتفشلنا، بتفشلنا، الحين بتتحول لحيوانات. ويك ويك، تعال صوب وي كلاب وابو عيال واي واي. أسوأ أسوأ أسوأ. أبو لا لا ما صار فيني شيء. كاتي كاتي كو. عمي. ها. عمي. بلاك. عمي. ها. عندك زين. ها. زين وصلاوي بعد. زين. ذيل. زين. انت ما عندك ذيل؟ لا. لا عندك ذيل. ذيل ذيلك ذيلك. برتقال برتقال ذيلك. يعني صدق يعني. يعني اذا شافنا حيوان نتحول حيوانات، نتحول كلاب. عاد ياشين الكلاب عاد. عاد الحين البلديه ما اداني بتزخنا بتلعن خير خير سلسلة. عاد كلاب على الاقل قطاوه قطاوه كلاب. سحرور شو سويت؟ شو سويت؟ انا ما قلت لك تشرب من هاي القشه. والله شربت قص قص علي هذا وشربت. وان شاء الله شفت الكلب الاسود اللي طايف ينابه. والله هذا ما شفت كلب، انا سمعت صوت كلب. لا حول ولا قوة الا بالله، شي عجبك طول عمرك كلب ما شي فايدة. الله يخليك الله يخليك شوفي لنا حل. انا اي شيء اي شيء اي شيء اي شيء بس نرجع نحوز الدول. عندي دواء. ايوه وهو اللي بيشفيكم. الطريق مفتوح لك يا اللي جاي، الطريق مفتوح لك يا اللي جاي، تعال وفرح قلب مسكين، تعال يا البعيد الجريب يا عيال الفريق، اليوم يوصل ولد الاخيار، افرشوا للارض زينوا للسكين، تعال يا بعد كم ابوك، تعال امك بتخيط لك ثوب جديد. قول يا هشام ايش تبغي يا رجال؟ نحن ناقصين خبايل. تعال يا اللي جاي فروشان اذلف من هنا. خلنا الله يهداك، خلني يا سليمان. انت تخبرت يا صقر ولا شو؟ تعال يا اللي جاي يتم حي يقول امين، اذلف لا برتب فيك. كان خليته وحليلك ايش حتى متناحس وياه؟ عشود انا مالي خص. اللي لا يقوم ترى الفرح ما يدوم، يلا قوم طير مثل ما كنت طاير، واذا كنت طاير قوم. شو الاخبار هذا؟ الله يهداك بس، الله يهداك يا سليمان، كان خليتني. تعال انت سالفتك. لا سالفتي بعد، انت ما تدرين احنا امتحان وهذا وقتها. ربي تعبدون ندور ببمبة، شو هالحالة هذه؟ شو هالريحة الخايسة؟ محيوس. ما هالريحة، يلا يلا يا ولد عني الشنطة يا ولد، تعبت ولا شايلة شنطة شايلة هذا. شو هالريحة؟ ايش دراني شو هالريحة؟ ما دام هاي الريحة هني هذا اكيد بيت فخر الدين. لا يمكن ما بيتكم، نحن ضيعنا، نحن ندور صار لنا من يومين ونحن ندور. انا شو ما يقولوا مش قاعد ها؟ بغرب امي. اهلا بكم داخل امي، اهلا اهلا بكم. الو ايش يقول مدري ما عندكم ما ادري شو يقول اشغال انا ما نسيت. ايه انت عندكم ما عندكم، سير قول حق فخر الدين عماتك وصلت. عمك جبل يقول عمك. قومي شي قومي. ايه تغلط على الوالد اخمت بك انا. امي ها هذا اكيد اخو فخر الدين. يا اخو فخر الدين، من قال لك اخو فخر الدين؟ ها انا ماما انا في فخر الدين على سن بريما. لا كذاب، راح يا البشكار. لا ما هو الغلا. مكروه حسبي الله عليك، شو مسوي بعمرك متنكر لابسين لي كشمه ولابسين لي هالثياب هذه؟ والله اقول تعال انت هنا، كم جيت المطار؟ ها؟ وخليت يسرقون ذهبي، بقى يوسخون عيوني من جاي، والسبب انت قصيت علينا. اما هذا في لزوم خطنا. اي خطه اي خرابه؟ بعدين انا ما يجي رمضان قبل الزواج مال اخت مال انا. زواج؟ ها؟ عندكم زواج؟ بكره شايف بين بيت زواج؟ انا وين مطبخكم مني؟ لا انت ما تجي مطبخ، مطبخ ما عطونا اكل شويه في الطياره تصدق؟ انت بابا ياخذ الطياره حبيبي، انت ما يجي مطبخ. لا حرام please الله يخليك. لا ما يجي لا فخر الدين. مخروف تعال تعال منا، تعال تعال بخبرك، تعال تعال. انت الحين جبتنا من دبي لهنا، شو السالفه؟ ماما جلس ماما وين اجلس؟ جلس ماما جلس ماما. ماما ما يقول جد هلا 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 عليك، هلا هلا على الجد. ها ماما انا شقد على ابو مهيوس يلعب في زي ماله. شيخ وسبالي يلعب بينه. انا مالي ماما، انا اقول ليش هذا يلعب في زي ماله؟ لازم هذا غلط، انت لازم ينقذ ماما من دمار شامل. يعني الوالد يبغي يتزوج يا فخر الدين؟ بس هو شيب ايش قاعد يتزوج ما تقول؟ يا بابا انت مو مالك، انت لوتي بي. لوتي؟ انا اقول لا فخر الدين انت تصير على ماما، يقول انا يصير معك بومبي عشان قبل الزواج مال اخت رزيه، وبالمره واحد يشوف حقنا واحد حلوه بنيه. هاي. هاي اخرتها يا ابو محيوس. تبى تعرس علي لكن ما عليه، ما عليه يا ابو محيوس. هو قال حق انا ماما لا يخبر هذه ام الصعب والليبي. ها؟ هذا هو. يقول لك ام السعف والليم قدام نور قدام المشاكين. لا يقولوا مش قال ها؟ انا ام السعف والليف ما اشوف عمره كسب زنبيعه. ماما يقول هذا عيب يا بدر الدين انت كليت عيش ومنع مع ماما. انت لازم يوقف مع ماما. انا ما بحصل عيش ماما. عدل هذه والله. إلا بس ودي دبي وخليني واقفة في الشمس ولا استطيع الدباب اللي عندك. خلاص شقت. علاية يا علاية سقت عليك الماية يا علاية يا علاية سقت عليك الماية يا علاية ابوك ما عبرني يا علاية لانك خسفه هو الشايب يا علاية. يا عادل خسفك الارض ان شاء الله قدامي، انت حصلت مدرب حق الفريق مالك ولا لا؟ انا جاي بس المدرب لازم يروح. واذا في طلع مدرب مبلوع بالبطن. تداوم يقصون عليك عمري قلبي فتح عين. سبحان الله سبحان الله العظيم. عايزين عجيب. هلا والله. مرة. اخوي شفت المدرب اللي نبغيه؟ اي مدرب عجيب. هذا اللي شو اسمه يعني كم تبيعونه؟ ايوه. كم قيمته هذا؟ هذا يعني نقول هذا حجي يعني احنا 5 ملايين بنعطيك اياه مليون 3 ملايين. سهى يقول 3 ملايين. غالي 500 بس. غلوم غلوم. شو غلوم غلوم؟ سامر ريال بس عمي ريال ايه. ايه. كنعان اسمه ريال. كلام نعم كلام نعم. كم تقول لك نقص شوي يعني؟ لا يعني شوف 300 بنسوي حقك انت يعني عشان بعد صديق وما صديق يعني 250. ناريمان يقول 250 يعني. حشا يا غلومون اول تبيع خبز ومشاور في عالم الراس، الحين يوم كبر راسك سويت لك محل تبيع فيه رياضيين. ابوي هذا ب 100 وبس وما زادت زيادة. هذا ب 100؟ ايه. كان لا يسلم. خبز رقاق هذا؟ ابوك مدرب هذا. مدرب عند الدول منظم ضرب عزي عليهم. انا ضرب عزي ما ضرب عزي انا خرب نشط المدرب. شوف. شو ضرب عنهم؟ ما يستاهل. شوف 50. 50 شوي لا 50 لا. 50 ما يجوز تفكر دكان ثاني ترى كثر الله حقك وريال وريالين. والله بعد مو بس الهمبرجر الخايس هذا. احسن من الستارة اللي حاطينها على جسمك هذه يا فهد بلال. يلا لفه وخليه يموت يلا ارفعي. خلاص. مس نفسك قاصة عليك والشيطان غاونك. حسبي الله عليك يا نصوب، تبيع رضا ربك وتشتري هو نفسك. لكن شو تقول يا البنان؟ لا عين تشوف ولا اذن تسمع. بتموت ولا حد حتى يوصلك وحتى يدق بابك. زين جاي. حول لا قوة الا بالله. قلنا لكم الزيش بلاكم مستحيل كذي. لا حول ولا قوة الا بالله. زين جيت يا ربي. منو لك؟ حسبي الله عليكم صغاري، انا ابوكم شر انتم شر، لا ليلكم ليل ولا نهاركم نهار، انا ابوكم سير وياي. صدق ان عيالهم ما يستحون ولا حتى اهلهم مأدبينهم. فريق ضر ما ينسكت. حسبي الله عليكم. بطلت الباب. تبطل. انا مو مجنون. تبطل. ما خرفت بعدني. انا ما خرفت. انا ما خرفت. بلاك تطلع عني كذي. بلاكم تطلعوني كذي. انا ما خرفت. انا بعدني ابو ناصر. انا بعدني ابو ناصر. قولي لهم انا منو. قولي لهم انا منو. قولي لهم اني انا البناي اللي خير هالفريج كله من اكتافي. البناي اللي بنى بيوت هالفريج كلها. واليوم ما حد يذكره غير هاليدراك هذا. كان غيره من المقاتلين ذوي الخبرة أولى به. يا سيدي يا سيدي، في الحقيقة أن معظم الذين أخذوا سيوفا لم يكونوا يعرفون استخدام زين، ولكن كانت لديهم رغبة في التعلم. حتى أبو هلال يا سيدي. زين، وليش ما تعلم؟ الوقت ما سمح لي بذلك. زين، هل أنت متأكد أن الوقت هو المانع؟ نعم يا سيدي نعم، لقد خسرنا الحرب في اليوم الثاني لاستلامنا السلاح، وفي نفس اليوم الثاني نزحنا، وفي اليوم الثالث فقد المسكين سيفه يا سيدي. خلاص اجلس. حاضر يا سيدي. يا سالم. نعم سيدي. حدثنا يا سالم، ماذا فعل ابو هلال بالسيف؟ انا ما ادري يا سيدي، بس شفت بعد ما استلم السيف على طول. بس ولك بس ولك، مو اسم سالم وردت افاده الشهود، هو كان بالحرب هيك ولا لا؟ سلوم سلوم يا سلوم سلوم. نعم. اذا قدمت شهادة كاذبة والله لن انت مجلع عظامك لن بس. يا سيدي انا في الليل طلبوني للمعسكر، والصبح توجهت ويا الجيش لساحه القتال، وفي المساء رجعت وياهم. سيد القاضي اجلس مكانك. يا بلاك ايش عندك؟ هذا حقكم. بلاك وين ساير؟ هذا حتى هاي مرافعتي انا رايح بيتنا. ايش هذا؟ ايش هذا يا سيدي؟ ايش هذا ابو؟ انا قاعد اتكلم مع الشاهد يقطع، ما يصير انا احتج على مقاطعه شاهدي. شوف انت اذا بغيت تتكلم مرة ثانية استاذن. لا يا سيدي، هذاك الثاني. وين هذا؟ يلا تابع. سيد القاضي مو هذا كلبشي، ما عليك فيه، تكلم. تابع. تابع يا كان يمشي ويا خالي عبد الله وفي كل واحد منهم سيف. باسم ابويا واسمك بماي الذهب، يقول هذا عرسكم انتم، فرحتكم انتم بولدكم اللي بيخلي الدنيا كلها تتغنى باساميكم. حتى شوف نتشرف بدعوتكم لحضور العرس الأكبر لفهد فلاح السعيد وقرينته العنود سالم الفرج بمناسبة زواج ابنهما المحسن. صدقني الحين. وانت تظنين ان عرج الابوة انقطع مني؟ اوصتك هالمرة بتكون اكبر فرحة في حياتي. فديت روحك يا فهد، تعال تعال خلينا نزرع هالبيت قمر يضوي على ارواحنا، ونبني الجنة طهر خطاوينا وامانينا، ونرسم البسمة على شفاهنا. غنى غنى اغاني الفرح والحب وسنين الامل. غنى بشتالك ولا بقدر شوفك ولا بقدر احكيك، بندهلك خلف الطرقات وخلف الشبابيك، وخلي قلوبنا اللي تعلقت تفرد جناحاتها على طول السما تسرق النسيان. هذا message من عند المحسن. شو يقول العنود؟ يقول أبي الغالي، أمي الغالية، لا تستقبلوني في المطار. أبغي أدخل عليكم البيت وأشوفكم معاريس، أنت فستانك وطرحك وأبويا بشته، وسترون إنجازي العظيم الذي سيتغنى به العالم أجمع، وتشهد الدنيا كلها فرحتكم بابنكم الغالي، وأنا واثق من أن دموع الفرح ستغلف لقانا وفرحتنا. أنا مو مصدق العنود، مو مصدق. ولدك يتغير، صدقني إن محسن تتغير. شو سالفة الإنجاز اللي يتكلم عنه؟ ها؟ أكيد مسوي اختراع الناس كلها بتتكلم عنه وبيكبر اسمه. ذاك الشبل من هذا الأسد. عقابي. منو هالكلب اللي قاعد ينبح برا؟ كلب كلب نعم كلب كلب يا يحمي هذا البيت منك ومن امثالك. ما تقولوا لي من هذا الهجم علينا كالثور في الهيجة. الثور جاء عن أنا اللي في الجبل صوتي يلعلع ومني تهاب وحوش الصحاري. إيه ياك يا الكلب لي يطبخ تبغي، أنا ضاعن طبيبك لي يداوي. إيه يا ويلك من النابو سيف شوزن حرام الاشخرك واخليك غاوي. إيه ويا ريت لا ها واو ما فيها واو. لا. لا. يا ليتك بس تمد ايدك تجرب، انا اتحداك يا الخس في السباله. سبالة كاسر الوزن. لا والله هيا. ها من تكون؟ كلمك واحد من رس وروس هذا البيت، وانت وين؟ نهوس قولوا عمتكم عديجه، ما ناقص من الخدم والدراوليه يامرون هذا البيت. اي عاد انت سكتنا لك، ما تقول انت منو؟ انت اللي منو؟ انا نسيب حرم معالي الوزير. وهالبوذي هذا؟ انا ضاعن اسمي ضاعن عمك وعن طوايفك. ايه عمي انت ما عارف منو انا؟ انا ابن جلع وطلاع الثنايا، متى اضع العمامة تعرفوني؟ يا ريت يضعون انت مناعي ومقصودي. ايه انت باي حق تتهجم علينا في بيتنا؟ نعم. منو تكون حضرتك؟ انا خال ميثة. خال ابو ميثة؟ نعم، كانكم بتلعبون بخوالكم بنلعب بخوالنا، وكانكم مستقوين ابو خال الهاس هذا مالكم ضاعون، ياكم خال السبيت، وبنشوف عاد منو بيحكم. اي حكم خال ما خال، هذا شيء خارط، هذا شيء. ابوي الجواكر برا على اللعبة. لا تخاف، خادمك انت في بطنها. يا ولد بنسميه نصيب، لان من حظك ونصيبك. ويت يا الغالي، ييت ييت ييت، وانا بعد ما قصرت فيك، لا فيك ولا في امك، عيشتكم احسن عيشه. هذا كله عشان تعرف ان قوم المزلاي يعزون خدامهم وابد ما يفرطون بهم. بس هذا مو معناته اني ببيعك برخيص. شرات هالخمه قوم المنحاز، لا، الدنيا من استوت، الناس كلهم يعرفون ان قوم المزلاي ما عليهم زود، ولا ابو كايد بيتخبل عليك من شوية. وصل، اسمع من يقول هود ويدش برقد على يمك بهذا الصوت، اياني وياك تخرب دمعه. سامع يا الكلب؟ ترى الضرب اللي هو الضرب بعد ما ياك، وياك ابغيك تتحمل عشان فايدة عمك. ترى كل شيء في الزمن وله ثمن. علم عيالك السمع والطاعة، وازرع فيهم هيبة أمومتهم. ترى نحن قطرة الخوف اللي يرضعونها وهم صغار وينفطرون عليها وهم كبار. وهذا الصوت مثل ما كل من لحمك اليوم، باكر بياكل من لحمهم. وبخدم بمهري على يمهم خدام مايد بن عبيد المزلاي.